upon you. Welcome to learn English, my dear. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معنا في حلقة جديدة من حلقات learn English, my dear. تعلم إنجليزي عزيزي. وفي حلقتنا النهاردة هنتكلم عن بعض الإكسبريشنز, بعض التعبيرات أو بعض الفريزز, العبارات اللي بستخدمها أو اللي بنستخدمها في حياتنا اليومية كأمثال. معظمها بتكون أمثال شعبية بنستخدمها يوميا أو في حياتنا اليومية. لو حبيت أقول حط النقط فوق الحروف, مثل بنقوله كتير في حياتنا لكن in English مش عارفين نعبر عنه ازاي. طيب in English هنقول dot the eyes and cross the t's. dot the eyes and cross the t's. dot the eyes and cross the t's بمعنى ضع نقط فوق حروف الاي و كروس ذا تيز. كروس بمعنى حط خط, خط يقطع حرف التي, خط يقطع حروف التي. دي اللي بتعني في يعني حياتنا اليومية العامية, حط النقط فوق الحروف. دوت ذا ايز اند كروس ذا تيز. طب لو حبيت اقول ان غاب القط العب يا فار, بقول When the cat is away, the mice will play. When the cat is away, the mice will play. When the cat is away, the mice will play. غاب القط العب يا فار. أخد بالي إن in English بستخدم اللفظ mice جمع mouse بصيغة الجمع. لو أنا لا قدر الله في حالة أزمة أو في مشكلة وعايز أقول أزمة وتعدي, أقول It's just a phase. It's just a phase. It's just a phase. لو الأزمة عدت بالفعل ومرت بسلام, أقول It was just a phase. It was just a phase. يعتبر نفس التعبير ولكن قلته بصيغة الماضي. هنكمل مع بعض باقي الإكسبريشنز. عندنا كمان إكسبريشن اللي هو ما شابه أباه من ظلم. إن إنجليش بيكون like father like son. like father like son. like father like son. مثل هو مثل أبوه, دي ترجمته الحرفية زيه زي أبوه, ولكن ترجمته في أقوالنا المقصورة ما شابه أباه ما ظلم. like father like son. عندي كمان تعبير إحنا كده خلصين, أو لو كان في اتفاق ونفذناه أو أخذنا فرص متساوية, أو زي ما قلت إحنا كده خلصين. التعبير in English يسمى even Steven. even Steven. even Steven يعني إحنا كده خلصين. عندي كمان تعبير ما تقولش كلام عن لساني, أو ما تقولش كلام أنا ما قلتوش. التعبير يسمى in English don't put words in my mouth. don't put words in my mouth. don't put words in my mouth. ما تقولش كلام عن لساني. كمان خد بالك من كلامك, بقول watch your words. watch your words or watch your language. watch your language or watch your words. بمعنى احترس لكلامك او خد بالك من كلامك. watch your words or watch your language. هنستكمل مع بعض باقي الإكسبريشنز. عندي كمان إكسبريشن
نفع واستنفع، زي نفع واستنفع كده، أو عيش وسيب غيرك يعيش، يسمى live and let live. live and let live. live and let live يعني في المصطلح الدارج نفع واستنفع أو عيش وسيب غيرك يعيش، live and let live. كمان عندي تعبير اللي هو يعني اختصر أو أثر أو انجز، بقول cut to the chase, cut to the chase, cut to the chase، أو keep it short. keep it short معنى أثر أو اختصر أو انجز، هيبقى cut to the chase or keep it short. keep it short. أتمنى النهاردة إن إحنا نكون استفدنا من حلقتنا اللي بنتكلم فيها عن الإكسبريشنز، التعبيرات أو الأقوال المقصورة وما يقابلها in English في اللغة الإنجليزية. في النهاية أحب أشكركم. Thank you for listening to me. See you next time إن شاء الله. Don't forget like and goodbye.